بسم الله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه. في الخدمة هذه إن شاء الله وفي الكور هذايا اليوم باش نهتموا باللوا دو ماي اللي هي دوزيام لوا دو كيرشوف، تسمى زادا لوا دو برونشمون. بإذن الله باش نعمل مونتاج اون فا فيريفي هل اللوا هذه بالبراتيك، وبطبيعة الحال بعد تالي نعطيو الفورمول كاملة تيوريك. دونك نبداو كيف العادة بالمونتاج نتاعنا. ناخذ une tension de 9 volts, une résistance de 1,5 kg, une résistance de 1,8 kg et finalement une résistance de 4,7 kg. نحاول نقيسو مع بعضنا في الخدمة هذه attention au borne de R1, attention au borne de R2 et attention au borne de R3 ونشوفوا هل أنه مجموعهم يسوى tension batterie ولا لا. Donc ناخذو un voltmètre continu, un DC voltmètre. هذه tension au borne de R1. باش ناخذ un autre voltmètre نقيس tension au borne de R2 et finalement un troisième voltmètre نقيس tension au borne de résistance R3. نعمل السيميلاسيون تاعنا نلقاو tension au borne de R1 1.69, au borne de R2 2.3, au borne de R3 5.29. نلاحظوا أنه كي نجمعوهم هذوما كليكا ونجم نثبتو هذايا بالكالكول واحد فاصل 69 مع 2.03 مع 5.29 نلقاو تونسيون 9 فولت تونسيون باتري. هالمونتاج هذايا وهالفيريفيكاسيون هذيا باش نثبتها ونشوفها كيفاش نعملها في البراتيك ونثبتو لي طونسيون اسك باش ناخذو باش نتحصلوا على نفس الشيء ولا لا. في المونتاج هما عندنا 1.5 كيلو اللي هي مارون فير روج باش نحطها على البلاك. بعد تالي ريزيستانس الثانية اللي هي 1.8. دونك ناخدو ريزيستانس مي لي تروا ريزيستانس هادو ونبدلو الفالور نتاعها سي 1.8 اللي هي مارون غري روج. نربطها بريزيستانس R1 كما تلاحظوا لي دو ريزيستانس موجودين سي لو ميم رونجي دونك زوز تربط. الريزيستانس الثالثة اللي هي 4.7 دونك ناخدو ريزيستانس هذه 4.7 كيلو اللي هي جون فيولي روج. ونحطها مع الريزيستانس R2. هذا المونتاج اون بوين دو فيو ريزيستانس. طبعا نبرانشيولو l'alimentation continue اللي هي une alimentation de 9 volts نبدلو الكولور نتاع الخيط en rouge et ناخدو النيجاتيف ونربطوه بالريزيستانس الثالثة.
دونك couleur ناخذوه black. Donc maintenant je veux mettre les voltmètres في المونتاج متاعنا. بطبيعة الحال هذايا بدلو المود متاعو سي ان فولتمتر. كيف هذايا ناخذوه فولتمتر اي فينالمون هذايا ناخذوه ان فولتمتر. ونعملو توا بإذن الله الكابلاج متاعنا. قلنا باش نقيسو او بور دي ريستونس R1. دونك باش نحاولو نمشيو للريستونس R1. كيف البرونشمون هناك متاع الفولتمتر يتحط اون باراليل. دونك مش لازم باش نحل المونتاج كيما عملنا في الامبرمتر، وهذه قاعدة أساسية. الفولتمتر كل ديما يتحط اون باراليل. ناخذو الريزيستونس توا الثانية ونجيبو لها الفولتمتر. فنبدلو لومبلاسمون متاعو باش بإذن الله يعاوننا في الكابلاج. نكملو المونتاج متاعنا بالفولتمتر الثالث pour mesurer la tension. بون الخيط هذايا لومبلاسمون متاعو اسنت اوكي. فوالا الخيط الثالث توا هذايا باش نربطوه في الريزيستونس R2 و R3. وبهكا كملنا المونتاج متاعنا. اش مازال لنا كاين سيميلاسيون. دونك تلاحظوا الريزلتا اللي عطاهنا هذا ولا موجودة في الليزيس كيف 169 203 61 202 والأخرى 529 سي كيف كي نجمعهم الكل كي نلقاهم بالضبط 9 فولت. هذه لا لوا دو ماي. هذا في مونتاج سامبل. دونك لوا دو ماي شنو تقول لنا؟ لوا دو ماي تقول لنا انه لا tension au générateur est égale la tension U1 plus la tension U2 plus la tension U3. وهذه القاعدة العامة. La somme des tensions dans une maille est égale à 0. إذا كان نقلبو احنا المعادلة هذه ونحاولو نجيبها بالضبط سيلون لا ريغل، نجمو نكتبو الشيء هذا زادا أنو U1 moins U2
U3 est égal à 0. هذا المونتاج كيفاش نخدموه تو بالتيوري. دونك إذا كان نقولو ما يراه أعلم علم اليقين يلزم يكون عندنا سونس في الماء. سونس في الماء كما تلاحظوا سي ان سونس اربيترير، وكل ما هو طونسيون عندنا نفس الاتجاه السونس اربيترير هذايا راهو باش يكون بوزيتيف، العكس راهو يكون نيجاتيف. كيما نشوفو هنا طونسيون او سي اون طونسيون عندها نفس الاتجاه، كيف نفس الاتجاه هي والسونس اربيترير، لكن اليو 1 واليو 2 واليو 3 عندهم سونس اوبوزي. هذا شنو معناه سونس اربيترير في الماء.